السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى يا ربي تكونوا في احسن حال. اليوم فيديو جديد غنشارك معكم ان شاء الله يا ربي شباكيه معتمدة عندي وكتجي لذيذة ومعلكه ناجحة 100%. عندنا كيلو ديال الطحين وكاس ديال الكاوكاو مطحون، كاس ديال الجنجلان مطحون، معلقه جوج معالق ديال النافع وحبه حلاوة، معلقه ديال القرفه، شوية الخميره ديال العجينة وخماره ديال 8 غرام. اللي ايدها ثقيلة في التشباك ما ديرش ديال العجينة، وشوية الكزر الحكوكه، رتيقه ديال الملحة، كاس ديال الزيت والزبده مخلطين، كاس ديال الزيت نباتيه، جوج كيسان، كاس ديال الزهر وكاس ديال الماء، وكنخلطهم في دويمه الزعفران وجوج معالق ديال الخل. وكنخلط هاد النواشف هما الاولين ونزيد عليهم الزبدة والزيت، نلبس الزبدة والزيت بالطحين، عاد كنعجن العجينة ونرجع معكم ان شاء الله. انا رجعت معكم البنات بعد ما ارتاحت 5 دقائق. غنشكلو على هذا الشكل باش تجينا عجينه مجعبه وتشرب لينا. خليكم معايا ترتاح ثاني 5 دقائق ونرجعوا نشبكوها. انا رجعت معكم البنات بعد ما ورقت العجينه، غنشبكوها ان شاء الله. كنصحكم بهاد الجراره، راه زوينه، يعني كتجيب الشباكيه قد قد وكتسهل عليكم، هي عملية على الاخرى. المهم كنحيدو هاد الشوائب، كتجي ساهله هي على ديك الجراره الاخرى، والتشباك راه ساهل كما علمونا الاخوات، الله يجازيهم بخير مشكورين. ها انت كتهزي وحده وتلقي وحده، تهزي وحده تلقي وحده، كتهزي وحده، تهزي هذه ديريها فوق، تهزي هذه ديريها فوق هذه، وهذه فوق هذه، تحطها على طاولة العمل، وها هي مشكلة ساهله. نعاود معكم وحده اخرى ساهله. التشبيكه بعدا هي المعتمدة عندي وكتجيني ساهله. هاد البلاصة سدوها مزيان باش ما تحلكلهمش في المقله. ها انتم شفتوا ساهله. نعاود معكم واحدة اخرى ما فيها باس. قبلوا عليا على التصوير الله يحفظكم، راه باقا مبتدئة، وشجعوني خواتاتي الله يجازيكم بخير. هانت انا كنوريكم على الحاجة البسيطة ومبسطه واقتصادية وسهلة. نرجع معكم في القليه ان شاء الله. انا رجعت معكم البنات بعد ما شبكت الشباكيه، غنقليوها ان شاء الله. هي كتبغي تكون الزيت كثيرة، الا بغيتو الشباكيه تنجح لكم مزيان تكون الزيت كثير، كتعوم فيه الحلوة بحال هكا. الا كان الزيت قليل راه واخا تعجنوا المقادير مزيانين راه ما تصدقش ليكم. هانت هي كاملة تجعبات دابا، باقا يلا رميتها كاملة تجعبات، شفتوها كاملة تجعبات باش تشرب لكم العسل وتجي ناجحة مزيان. هي بعد ما طيبناها ها هي كتعسل في العسل اللي شاركت معاكم نيت في انستغرام. ها هي شفتوها، يلا تطلق معكم في الشكل النهائي ان شاء الله. انا رجعت معكم البنات الشكل النهائي ديال الشباكيه، ما نقولش لكم راه كتجي معلكه وزوينه. كنتمنى تعجبكم الفيديو ونرجع معكم ان شاء الله في فيديو جديد.